دعسه كاتبين عليها هلا بالخميس، مش لازم الجرس يقول لك تيراري تيرارا هلا بالشيف ليلى هلا. اكيد من امبارح لين قاعدة عم بتحفظ. تفضل شيف. انا كثير بحب الاكل بس ما بحب اطبخ. انا واقع بين اثنين، بين مرتي وبين الشيف. بدنا ناكل اليوم. هلا ال main course عندك. بس الحلو بالموضوع انه انت بتخترعي. Exactly اللون اللي نحن كنا بدنا اياه. Exactly بالضبط. يا الله شو محظوظين احنا.